بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى الله الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله. ووجدك عائلا فأغنى والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله ما شاء الله مرحبا. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما سبحان الله سبحان الله. الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا. سبحان الله سبحان الله.
وأما بنعمة ربك فحدث الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب. سبحان الله سبحان الله سبحان الله.